What up family، ميرزاكي شكرا اخوت في فيديو جديد ان شاء الله، اللي غادي نمشيو نتلاقاو مع des fans جداد اللي تلاقيت معاهم هنايا في ابو ظبي، وداير معاهم دابا باش نمشي نتريني معاهم ان شاء الله. يا اما غادي تكون الحصة رجلين يا اما تكون كتاف. المهم نشوفوا الدراري شنو ما تريناو وشنو نتريني معاهم، حيت انا déjà كنت قاطع la salle على رجليا، كنت تحرت فيها ونيت منها باش نريكوبيري، يلاه نبدا ال saison الجديده، حيت مازال ما بديتش vraiment ال saison الجديده. Bref الدراري، غادي نهزو دابا الدراري وغادي نمشيو نتريني، ونحاول نفيلمي لكم ال workout بلا détails اول مرة حيت معايا الدراري نصوروني ودات سير الخوت. So see you ان شاء الله في ال gym. السلام خويا، لاباس عليك؟ طلع صاحبي طلع. السلام خويا، لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. شنو سميتك انت؟ صلاح. صلاح، انتيا؟ طارق. طارق. ديروا الصمت اخوتي هنا، راكم عارفين المخالفات. ياك ما تعطلت عليكم الدراري؟ لا ماشي. الدراري العشرين، معاكم طارق من فاس، dédicace الدراري من ولاد طيب حتى المدينة القديمة، فاس كاملة. Ça va خويا زاك؟ الله يحفظك ليا خاي ديالي. المهم الدراري، حنا دابا غادي la salle. اليوم ما نترينيو مع الدراري، يا اما رجلين يا اما كتاف. شوفوا انتم شنو اللي بغيتو. بغيت اخويا زاك. انا كنت معطوب، كنت قاطع la salle. يعني شنو ما ترينيت دابا ما عنديش مشكل. الا بغيت نترينيو حتى كلشي نترينيو. ترينيو كلشي، ماشي. ماشي مشكل اخي. المهم الدراري، نشوفوا في la salle، تهلاو لي في راسكم. كيف ما كتشوفوا الخوت، في ال hamstring ديما كنبداو فاش كنكون باغي نضربوا الرجلين، فاش كنكون باغي نضرب اللور ديال الرجلين هنايا، كنبداو بال hamstring وهاد ال free weight machine، يعني ماكينة بلا تقل بلا والو، باش كنيزوليوه عاد كنتلاح ال squat. هذه philosophie ديالي. Bien sûr كاينين بزاف ديال les philosophies اللي كنديرهم انا عاوتاني، mais هذه كنفضلها pour l'instant في ال off season باش نكبر ال hamstring. شحال باش ديتي؟ 3 السيمانات، التعوق التعوق. الدراري، كيف ما وريتكم، ال mouvement هو هذا، كتخدم هنا ال hamstring، كيخدم حتى les mollets من هنايا وكلشي، وكتحس بال contrôle هنا ماشي على سير الزكي. رجع رجليك شويه، رجع رجليك شوية اللور، متبقاش تزيد رجليك لقدام. قد ما تزيد من قدام قد ما كتعطي ال pression على الظهر حيت كتستنى. Donc خليك بحال هكاك، low bar، شوف قدامك، يلا هبط، جيب يديك هنايا شوية بحال هكاك، طلع هبط طلع. ما بين طلع دغيا وطلع بالجهد وطلع بشويه، ال muscle فيه جوج ديال الانواع، فيه ال slow twitching وال fast twitching، خصهم بجوجهم يتخدموا. اذا كنتي كتخدم بشوية سير، اذا كنتي كتخدم بشوية ما تخدمش ال fast، واذا كنتي كتخدم بالزربه ما تخدمش slow. Donc بجوجهم خصك ديرهم. بحال قلتي تقدر دير حصة تخدم بشويه، حصة تخدم بالجهد. بارك عليك، بارك عليك، بارك عليك. 581، 582، 583. قاد قاد رجليك بحال هكا، ما مقادينش هكا. يلا زيدهم شوية لقدام، جيب يديك هكا، دخل يديك، لا يدخلهم، زيد دخلهم، جيب الباره هنايا، يلا شوف بحال هكا، vas-y هبط. كيخدم ال squat دابا بحال شي professionnel كبير، مدير كبير. أوه. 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 حيد. الموت. هما الخوت، هذا هو l'exercice الثالث ولا مع الرابع، والله ما عقلت. الثالث العشرين. الثالث ياك؟ الثالث. ال point ديالو هي انك تهبط الرجلين ديالك tight حتى لتحت. كيفاش؟ علاش؟ خاصك تخدم ال glutes وال hamstring، وكي تخدم معاهم حتى ال quadriceps، ولكن le but ديالي من دابا هو هذاك small hamstring اللي عندي. Donc نوريكم كيفاش كتقاد ركابيك مع صدرك. الزربه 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 الزربه. يلا. بارك عليك. مالك اخويا باين؟ قاصحة الدراري. هادي كتطلع كتسكويزي باش تهبط، كتطلع كتسكويزي. تتهبط، squeeze، هبط، squeeze. الترنيوه مع هذا ال mouvement هذا اللي كيتخدم بحال هكا، free weight بلا والو، كدير tension على هنايا ولا على رجلين بحال هكا، واخا كيجيك خفيف. ومو تقلي ال tempo. كيف ما كتشوفوا الخوت، هنايا بدلنا ال grip ديال رجلينا هنايا، stance هذه كتسمى close stance squat، اللي كيخدم فيهم ال quadriceps اللي هما هادو، كيكونوا بحال هكا رجليك مقاربين، كتهبط حتى لتحت، تبلوكي، طلع، voilà، جبد، زيد، ها et deux. بارك. غادي نبداو بال sissy squat اللي صراحة mouvement صعيب بزاف، داكشي علاش كيما كتشوفوها خاوية البارة. ها هي، شوف هنايا البارة خاويه، ما كاينش لاش تعمرها، ما كاينش لاش تشارجي. البارة low bar، تحطها ورا ظهرك ماشي فوق كتافك باش ما ديرش tension على ظهرك. ورا ظهرك. وتعطي كلشي وتسكويزي وتهبط وتطلع. ملي تهبط كتهز رجليك هنايا كيف ما كتشوفوا، وركابيك كتلوحهم للقدام وكتهز راسك وكتخرج. تسكويزي. واحد النصيحة واحدة اخرى اللي نقولها لكم هي تخدم هاد la machine، make sure اللي tight ديالها، يعني مسعوده، تبقى لاصقه على هذا. اذا ما بقاش لاصقه راه كتهلك في ركاب. par contre l'exercice الاخر كتونشينيو مع lunges. الناس اللي ما عندهمش مساحة في la salle ديالهم يديروا هاد اللعيبة هادي. 90، 94، 95، 96، 97، 98، 100. هبط هبط، 101. يلا شد، تلاح تلاح هنايا، زرب. كيف ما كتشوفوا الخوت، كنديروا alternate هذاك l'exercice مع هذا l'exercice. جبد جبد، زيد زيد زيد. What the fuck؟ هنايا 100 في هاد اللعيبة هادي، من مورا كنجيو نضربو هنا 20 اي 3. المهم الخوت، سلم على الناس. العشرة خوات، والله الا خويت بالله ما سقطنا بالله. شنو؟ خمسة؟ اش خمسة صاحبي؟ دير 10، دير، مازال غادي نضربو بزاف ديال les séries. هنايا. اه 10، سير. فيه. اش نديرو دابا؟ غنقولوا 35. غنقولوا للناس ضربنا 85. لا لا، عيت معاك. 80، غنكذبوا عليهم في 30. سير. 75. كمل 100، لعب دغيا صاحبي. اش نقولوا لهم؟ 75. كذاب كذاب، جبد. سير. 51، 52، 53، 54، 55، 56. بارك عليك، هبط. جبد جبد. انت. تحية رقم 3. الخضرة حتى انايا نبدا نعيق عليكم، حتى انا خريت بحالك نشوف من الاخر خرينا كامل. خوت، جات لحظة الوداع، عطيو dédicace للدراري صحابكم لعيبات. السيمو. العز للدراري، العز للدراري فاس. زكي ياسين الخال، تحياتي الرجل. كي جاتكم الدراري الحصة بالرجوع؟ حصة واعرة والله، لا داك الشيء اخوتي لا واعرة. ياك؟ هاي دابا بغيتي تكذب راه نوراو فاش طحتي. لا كدير بصح واحد قرب. المهم الخوت، مرة اخرى ان شاء الله وقت ما بغيتو تجيو عندي مرحبا بكم، عارفين نتوما فين كاين ولا نجي عندكم انايا وقت ما بغيتو الخوت. وصافي هادشي اللي كاين. بغيت تقول شي حاجة اخرى؟ لا. ياك؟ بركه. المهم الخوت، هنايا غادي يسالي ال workout ديالنا، نتشوفوا من بعد ان شاء الله. See you. What up, what up family، مات زكي شاكين هنا الخوت. كيف ما شفتوا الدراري، الحصة كانت زوينه، الدراري تبارك الله عليهم، دراري زوينين وحصه دازت زوينة معاهم و we had fun، ضحكنا صراحه، ضحكنا peace. واللي بغيت نقول لكم الخوت هي ال vlog ديالنا غادي تسالى هنايا، باش ان شاء الله نصور لكم فيديو غدا ولا بعد غدا informatif اللي غادي يكون على موضوع اللي غتختاروه نتوما في الانستغرام. ان شاء الله غنحط لكم جوج مواضيع نتوما تختاروا. اللي ما عارفش الانستغرام ديالي هو في ال description، راه كن partager فيه شنو كناكل النهار كامل، littéralement، فهمتي، حرفيا شنو كناكل النهار كامل. وهذا الشيء راه في 3 سنين الاخر ولا 4 سنين الاخر وانا كن partager كل نهار اش كناكل، كل نهار اش كناكل، يعني ماشي no secrets. غتشوف الزكي اش كياكل النهار كامل، ما كاين زعما علاش نبقى نقول لك non ندير هادي ولا دير هادي وانا نمشي ندير حاجة اخرى. Bref الخوت، دابا شادين ان شاء الله الطريق للدار. اي ديال الامارات كاملين، اللي بغى يتريني معايا ولا اللي بغى شي حاجة مرحبا بكم الخوت، على الراس والعين. غير contactيوني par email، واذا كان عندكم contact ديالي ديال ال numéro ولا شي لعيبة ماشي مشكل، عيط ليا، راه شحال من واحد كيعيط ليا، راه مرحبا به. وصافي هادشي اللي كاين. ميرسي بزاف للدراري اللي جاو عندي، we had really fun الخوت. وصافي هذا هو ال plan، هما الانستغرامات ديالهم نحطهم هنايا، وهادشي اللي كاين الخوت. Thank you so much، نشوفكم فيديو جاي.